Salam alaikum. La correction de la chimie d'examen national 2017, session normale. نقرأ les données. La pile aluminium-cuivre. Les piles électrochimiques fonctionnent selon le principe suivant. Au cours de leur fonctionnement, une partie de l'énergie chimique produite par des réactions spontanées est transformée en énergie électrique. Cette dernière est utilisée au besoin. On étudie sommairement dans cette partie le pile d'aluminium-cuivre. On réalise la pile aluminium-cuivre comme suit. On plonge une électrode de cuivre dans un bécher contenant un volume V égale 65 ml d'une solution à cause de sulfate de cuivre, Cu de plus, SO4 de moins, de concentration molaire initiale. أعطونا concentration نسطر عليه. أعطونا concentration. On plonge une électrode d'aluminium dans un autre bécher contenant le même volume V égale 65 ml d'une solution à cause de sulfate d'aluminium de concentration molaire initiale des ions. أعطونا كذا concentration de même concentration عندنا هنايا. On relie les deux solutions par un pont salin et on monte en série entre les deux pôles de la pile un conducteur ohmique, un ampèremètre et un interrupteur. À la fermeture du circuit, un courant d'intensité constante circule. Les données. Les couples mis en jeu sont le couple الأولانية والكوبل الثانية. La constante de Faraday هي donnée هي فينا. La constante d'équilibre associée à la réaction. عطاونا الرياكسيون هنا وعطاونا الكونستانت d'équilibre K. مزيان. الكيستيون 1 نقرا. Écrire l'expression de quotient de réaction QR initial à l'état initial puis calculer sa valeur. اوكا الاخوان من لو كور اللي عندنا d'après le cours ou d'après l'équation QR initial ردوا البال لي السوليد ما كنديروهمش. شكون عندنا لي السوليد؟ عندنا AL او عنده اس تحت وعندنا السي تا هو عنده اس تحت. هادو ما كيداروش. فيت اتونسيون. دونك غيكون عندنا هنا الكونسونطراسيون تاع البرودوي الاولاني اللي هو AL 3 بلس initial au carré على CU de plus initial au carré. شحال عندهم عفوا هنا على بويسونس 3 التحتانيه. شحال عندهم كونسونطراسيون؟ الكونسونطراسيون اللي عند الاولاني هو 6,5 10 على بويسونس موان 1 au carré والاخرى ميم كونسونطراسيون 6,5 10 على بويسونس موان 1 على بويسونس 3. هادشي غيخرج لنا 1,54. هذا الكيستيون الاول كيستيون سهل. الكيستيون الثاني نقرا الكيستيون الثاني. قال لك مولاي préciser le sens d'évolution spontanée du système chimique lors du fonctionnement de la pile justifiée. شو اخوان باغي لو سونس؟ واش لو سونس ديريكت يعني لو سونس 1 لو سونس انفيرس يعني سونس 2؟ انا اخوان كندير لا كومباريزون ما بين ك اللي عاطينا وما بين كو ار انيسيال اللي حسبناها. On a غندير لا كومباريزون. On a K supérieur à QR initial. Donc le système évolue dans le sens direct. دابا عرفنا لو سونس اللي عندنا اللي هو السونس ديريكت. اوكي غندوز للتخوازيام كيستيون. Préciser le schéma conventionnel de la pile. شوفوا اخوان الله يرضي لكم. كتشوفوا شكون هو السوليد اللي كيوقع عليه الكونسوماسيون. كتشوفوا شكون هو السوليد اللي كيوقع عليه الكونسوماسيون. داك السوليد اللي كيوقع عليه الكونسوماسيون راه هو لانود. علاش؟ حتى كتوقع عليه لوكسيداسيون. دابا عندنا ALS علاش كيتحول لنا كيتحول ايون يعني ALS كيوقع عليه الكونسوماسيون. طابقين معايا هنايا مزيان. اللي كيوقع عليه الكونسوماسيون يعني كيوقع عليه لوكسيداسيون. الاوكسيداسيون عندما كتوقع عند لانود. اذا AL هو لانود ولانود هو البول النيجاتيف. اذا غتكون حتى هنا ما كاش جوستيفيكاسيون نكتب نيشان. لو بول نيجاتيف هو AL. هنا كتحط لوكسيدون تاعو AL 3 بلس كدير دو
دولين هنايا كدير هنايا سي اي دو بلس، وهنايا كدير سي اي، وهذا هو البول نيجاتيف. لا قال لك جوستيفيكاسيون غتكتب لي اون لا كونسوماسيون دو ا ال، دير بين قوسين l'oxydation، صافي راه باينه تمايا. غندوز الكاتريام كيستيون. Trouver la quantité d'électricité Q débutée lorsque la concentration des ions cuivre devient concentration de cuivre égale سطر عليها 1,6 10 à la puissance moins 1. إذا إخوان هنايا حنا باغي نعرفو لا كونتيتي ديليكتريسيتي. مزيان، لا كونتيتي هذا كيستيون 4. إلا بغينا لا كونتيتي كيو حسب الدرس كتساوي ان فوا الفاراداي. شحال غيقول لي بلاتها مولاي كاينه كيو ايكال اي فوا دلتا تي، ولكن ما عندنا لا دلتا تي لا اي، اذا ما غنخدمش هاد العلاقه الاخرين اللي كتبت لنا هنايا، اذا غنخدم بها الاولانيه. مزيان، دابا غادي نشوف لا كونتيتي تاع لي زيليكترون. دابا اش خاصني نجبد لا كونتيتي تاع لي زيليكترون، او بحال غنتحايل عليها شويه. شوفوا معايا الله عليكم، غندير طابلو دافونسمون، مهم دافونسمون راه ما كملتهاش، تاع الدومي ايكواسيون اللي عند الكاثود. شنو هي الدومي ايكواسيون اللي عند الكاثود؟ عندنا سي اي دو بلس غان دو الكترون لاش كيعطينا ايلون سي اي. غندير الطابلو دافونسمون تاعي. هنا غتكون عندنا ان انيسيال تاع سي اي دو بلس، هنايا زيرو، هنايا ان انيسيال تاع سي اي. اش غيكون عندنا هنايا ان انيسيال موان اكس، هنايا 2 اكس، هنايا ان انيسيال تاع سي اي موان عفوا بلس اكس. مزيان، من هاد الطابلو اول حاجه لاحظتها بان لا كونتيتي تاع لي زيليكترون كتساوي 2 اكس. مزيان، غادي نرجع نعوضها عندنا. دونك غتولي عندنا هنايا كيو ايكال 2 اكس فوا اف. دابا الاشكاليه خاصني نجبد اكس شحال كتساوي. من غتجبدها؟ جيم تديروها نتوما، انا غنحيدها من هنايا غوتيغي. اوكي، افيك الكونسونطراسيون تاع سي اي دو بلس à l'instant t quelconque كيساوي لا كونتيتي تاع سي اي دو بلس موان اكس على في ان انيسيال على في. غتعطينا هي الكونسونطراسيون تاع سي اي دو بلس انيسيال، ديجا عندنا دوني وهنايا اكس على في. انا بغيت نجبد اكس من هاد الغولاسيون، انا بغيت نجبد اكس. اجيت هنا بعدا باش ترتبوا معايا، هادي راه هي لا كونتيتي اللي عوضت هنايا. اوكي، بغيت نجبد اكس، غتكون عندنا اكس على في كتساوي الكونسونطراسيون سي اي دو بلس انيسيال موان الكونسونطراسيون تاع سي اي دو بلس على لانستون تي كيلكون. دونك اكس غتساوي عندنا شحال غتساوي عندنا اكس؟ غتكون هي في فاكتور الكونسونطراسيون تاع سي اي دو بلس انيسيال موان الكونسونطراسيون تاع سي اي دو بلس على لانستون تي. دابا اش غندير؟ غنشد هادي اللي لقيت هنايا وغادي نعوضها هنايا. الوغ غتولي عندنا كيو كتساوي 2 في فاكتور concentration تاع سي اي دو بلس انيسيال موان سي اي دو بلس فوا اف. هذه هي لا كونتيتي نحسبوها اللي جاب هنايا. 2 فوا الفوليوم 66 فوا 10 على بويسونس موان 3 باش نحولوها. الكونسونطراسيون تاع سي اي دو بلس ديجا عندنا في دوني 6,5 10 على بويسونس موان 1 موان الكونسونطراسيون اللي عطانا هما في دوني هو 1,6 10 على بويسونس موان 1. ولا ننساش الاخوان الباراداي اللي هي 96500.
Le calcul, il donne 6147,05 كولوم، وهذا الإخوان هي كي. وكنكون ساليت البارتي تاع لي بيل. دابا غندوز للبارتي الثانية وننزل هاد شوية لتحت باش نقرا لي دوني. اوكي. Partie 2. Réaction de l'acide butanoïque. L'acide butanoïque C3H7COOH est utilisé pour préparer les produits cosmétiques et les arômes alimentaires. On se propose dans cette partie d'étudier la réaction entre l'acide butanoïque et l'eau, l'acide malo, et de comparer les actions de cet acide et de l'anhydride butanoïque sur l'éthanol et l'estérification d'Aslachrani. 1. Réaction de l'acide butanoïque avec l'eau. Cette partie est celle. Question 1. On prépare dans un laboratoire de chimie une solution à cause de l'acide butanoïque de volume V et de concentration molaire. عطاونا الكونسنتراسيون هنايا هو فين هو الاخوان 10 à la puissance moins 2. Le pH de cette solution عطاونا le pH 3,41. On modélise la transformation produite par l'équation chimique suivante. عطاونا l'équation. الكيستيون الاول اللي فيه 1. Déterminer le taux d'avancement final de la réaction. باغيين لو طو. اول حاجه ما ندير لو خاص ندير طابو دافونسمون. طابو دافونسمون عندنا هنايا CH3 7O هنايا H دوزو دو فلاش غتعطينا هنايا C3 H7 COO moins plus H3O plus. هذا الاخوان هو الطابو دافونسمون عندنا هنايا. غنجي ندير هنايا غيكون عندنا في ليطا انيسيال غتكون عندنا سي في في لو كيكون اون اكسي كلشي كيحقر عليه 0 اكس اكس هنايا دير اكس اكيليبر وبيا دير اكس فينال سي لا ميم سي في في موان اكس سي في في موان اكس فينال. هذا هو الطابلو هنايا. واخا انا كندير مبسط الكيستيون ما سالاش قال لك جبد ليا لو طو دافونسمون ايغال اكس ايكيليبر على اكس ماكس. مزيان يا اخوان شوفوا معايا هنايا افيك اكس ماكس غتساوي هي سي في في. علاش؟ لان كار سي 3 اش 7 سي او او اش اي لو رياكتيف ليميتون. علاش؟ لان لو اون اكسي. ها هي الاولانيه حيدناها. الثانيه اكس ايكيليبر ايغال لا كونتيتي دو H3O plus ايغال الكونسنتراسيون تاع H3O plus فوا في. هادي عندنا هنايا. غادي ندير غنعوض غنشد هادي غنعوضها في بلاص اكس ماكس وغنشد هادي غنعوضها في بلاص اكس ايكيليبر. اش غيكون عندنا ليكسبريسيون نطلع هادشي شويه الفوق دونك نرجع ستيلو دونك طو devient الكونسنتراسيون تاع H3O plus فوا في على سي في في. نسامبليفي في غتكون هي الكونسنتراسيون تاع H3O plus على سي. الكونسنتراسيون تاع H3O plus هو 10 على بيسونس موان pH على سي. دابا غيبقى عندنا الكالكيل. نحسبو هادشي هنايا او نقلب الصفحه ونحسب على خاطري. ننزل شويه باش يبان عندي داكشي الفوق. دونك طو ايكال 10 على بيسونس موان pH. غنعوض pH ب شحال هنايا ها هي عندنا 3.41 موان 3.41. الكونسنتراسيون ها هو عندنا 10 موان 2. كاين واحد ولكن ماشي مشكله. هذا هنايا
هي طو شحال غتساوي عندنا؟ غتساوي بريسك 0.031 اللي هي بريسك 0.04 بالبورسونتاج هي 4%. ابخي نشوف واش قال لي كونكليغ. ردوا البال فين ما كتحسب كونكليغ كيقول لك كونكليغ اون ديدوير يا اما كيقول لك واش الرياكسيون توتال ولا ليميتي. on a taux inférieur à 1 donc à déduire هنايا donc la réaction est limitée. La réaction est limitée. هذا question 1. غنمشي question 2. بغاو كو ار ايكيليبر. شوفوا معايا الاخوان هنايا كي نكتب رقم الكيستيون كيستيون 1 2 كو ار équilibre égale d'après le cours la concentration تاع les produits moins هنايا équilibre fois la concentration تاع H3O plus équilibre على la concentration تاع CH3 COOH ولا ننساش équilibre. متفقين معايا؟ ولكن اللي خاصك الاخوان تكون عارفها راه ديجا دار معكم الاسئله في الاقسام. خاص تكون عارف بان هاد الجوج كيتساواو بحال هذا بحال هذا. نكتب هادشي هنايا غيكون عندنا الكونسونطراسيون تاع H3O plus او كاري والتحتاني مباشره الاخوان ديالها بلا برهان والسي موان الكونسونطراسيون تاع H3O plus كلشي ا ليكيليبر. واخا ما بعض المرات كنسى ايكيليبر راه عند ليكيليبر هنايا. هاد ابوني سيري فحالك تيديروا كوما اش غتولي عندنا هنايا افيك طو égal la concentration تاع H3O plus على C implique que la concentration تاع H3O plus égale C fois τ. انا غنشد هاد C fois τ غنعوضها في H3O plus وغنعوضها هنايا غنعوضها فين بجوج. donc l'expression du QR équilibre devient C في τ au carré على C moins C في τ. غتولي عندنا هنايا سي او كاري طو او كاري على سي فاكتور موان طو. غنسامبليفي بالسي غتبقى عندنا هنايا سي في طو او كاري على موان طو. وهذا الاخوان هو ليكسبرسيون تاع كو ار ايكيليبر. الا كانوا هما باغيين شوف واش قالت لك حسبتها هي قال لك بوي كالكولي سا فالور. يا الاخوان نحسبوها في الفالور تاعو. شحال قلنا السي هي 10 على بيسونس موان 2 وشحال قلنا طو 0.004 او كاري و 1 موان 0.04. لو كالكول تاع كيو ار ايكيليبر غادي يعطينا تقريبا 57 10 à la puissance moins 5 100 unités. Question 1.3. On déduire la valeur de pKa du couple. وين شحال مزيانه هذه 1.3. ردوا البال فقط مني كيكون عندنا لا رياكسيون ما بين لاسيد ولو. هاد العلاقه هذه اون جينيرال هذه بكا هي موان لوغ تاع كا افيك هذه اللي غنكتب دابا مني يكون لا رياكسيون ما بين لاسيد ولو عندي الحق نكتب ان كا هي كيو ار ايكيليبر. دونك البي كا غتولي هي موان لوغ تاع كيو ار ايكيليبر. ديجا انا حاسبها هي موان لوغ تاع 1 5 7 10 على بيسونس موان 5. دونك البي كا غتساوي عندنا تقريبا 4.8 وكنكونو حسبناها هنايا. هذا الاخوان فيما يخص السؤال الاول من البارتيه الثانيه. ندوز للتتمه. Question 2. Réaction de l'acide butanoïque
et de son anhydride sur l'éthanol. مزيان. Pour comparer la réaction de l'acide butanoïque à la réaction de son anhydride sur l'éthanol, on réalise séparément deux expériences à la même température. La première expérience, on introduit dans un ballon la quantité, il y a 0,3 de l'éthanol. L'éthanol, c'est un alcool. À même quantité, N d'acide butanoïque et quelques gouttes de l'acide sulfurique. L'acide sulfurique, on a les gouttes pour accélérer la réaction. Puis, on chauffe à reflet le mélange, le mélange. Une réaction de stérification se produit. La deuxième expérience, on introduit dans un autre ballon la quantité, même quantité, d'anhydride butanoïque et la même quantité de l'éthanol, alcool, puis on chauffe à reflet le mélange et une réaction se produit. Les courbes 1 et 2 dans la figure ci-dessous représentent respectivement l'évolution temporelle de l'avancement de la réaction lors de la première et la deuxième expérience. Question 1, stylo. Question 2, 1. Quel est l'intérêt d'un chauffage à reflet؟ شنو هو الإخوان الغرض الشوفاج à reflet؟ أول حاجة كاين الشوفاج هي الأولى. chauffage يعني l'augmentation de la température. كي augmenter la température. تاني عندنا à reflet. متفقين à reflet كنتفاداو البيرت تاع لي كونتيتي دو ماتيغ تاع لي برودوي اي لو رياكتيف. نكتبوا هادشي هنايا. Le chauffage à reflux augmente la vitesse de la réaction en évitant les pertes de la matière des réactifs et des produits. كنتفاداوهم ما كيضيعوش عندنا. هذا الكيستيون 1. دابا غندوز الكيستيون 2. Déterminer pour chaque expérience la valeur de température, la valeur de temps de demi-réaction T1 demi en déduire la réaction plus rapide. مزيان يا اخوان هنايا. D'après la définition معروف. X هي l'image X à l'instant T1 demi هي X final ولا 2 غنمشي للأولانية غنمشي للبروميير اكسبيريونس l'expérience 1 يعني اللي عندها لا كورب 1 X à l'instant T1 دومي كتساوي X فينال. شنو هي X فينال؟ شوفوا معايا هنايا في لا كورب كتمشي للفينال هنا تم جاي هذه هي X فينال كتساوي 0.2 إذا غتكون 0.2 مول على 2 إذا X فينال أو X à l'instant T1 دومي هي 0.1 مول. متفقين معنا؟ دابا كتمشي تقلب على 0.1 ها هي 0.1 وكدير لا بروجيكسيون وكتجي نيشان هذه هي تي ان دومي تاع ليكسبيريونس. دونك تي ان دومي ردوا البال غندير بين قوسين تاع ليكسبيريونس 1 تي ان دومي تاع ليكسبيريونس 1 اقل من 10 لان النص هو 10 غتكون هي تقريبا 8 مينوت.
هذه ليكسبيريونس الاولى. غندوز للصفحه الاخرى. الصفحه الاخرى هنايا ليكسبيريونس 2. غنمشي ليكسبيريونس الثانيه. نفس الشيء اكس الانستون تي ان دومي كتساوي اكس فينال على جوج. غنرجع نشوف شنو هي اكس فينال في ليكسبيريونس الثانيه. في ليكسبيريونس الثانيه اكس فينال ها هو جاي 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 جاي, جاي. اوب 0.3. نرجعو للصفحه عندنا غتكون هي 0.3 على جوج اللي هي 0.15 مول. غتمشي لاكورب، رجع لاكورب وغتقلب على 0.15 هاي جات الوسط هنايا. هادي هنايا 0.15. غدير لا بروجيكسيون على لاكورب تاع الثانيه ماشي الاولانيه. غتمشي للإكسبيريونس الثانيه وغدير لا بروجيكسيون تاعك. هادي هي تي ان دومي تاع ليكسبيريونس الثانيه. دونك غتكون عندنا هنايا تي ان دومي تاع ليكسبيريونس الثانيه دابري. ملي غندير لا بروجيكسيون غادي نلقى بريسك 2.5 مينوت. انا لقيت الاولانيه. شكون اللي عنده لو طون دو دومي رياكسيون صغير راه هو البلي رابيد. متفقين؟ الوغ لا réaction de l'expérience de est plus rapide. Et là, plus rapide. علاش؟ لأن تي ان دومي تاع ليكسبيريونس الثانية صغر من دو دومي طون دو رياكسيون تاع ليكسبيريونس الاولانيه. رجع نقاد هنايا. هذا الكيستيون دو 3. Déterminer pour chaque expérience le taux d'avancement final de la réaction en déduire laquelle de réaction est totale. مزيان اخوان حنايا الكيستيون 3 نفس الشيء. L'expérience 1. Point 1 égale x final 1 على x max. x max اخوان راه هي ان 0 حيت عندنا ايكيمولار. غتكون هنا ان 0 وهنا هي x final 1. هاد جيم غادي نحيدها تديروها نتوما غوتيري. غتبقى عندنا هنا x final 1 عندنا حسبناها قبيله هي 0.02 على ان 0 هي ان 0 هاي شتا 0.3 على 0.3 هذا عطينا هنايا 0 تقريبا تكون شي 66 او 60 0.67 بريسك هاي هنايا. اذا رياكسيون غيكون ليميتي هذا صغر من واحد. L'expérience 2 نفس الشيء طو 2 غتساوي x فينال 2 على x max اللي هي x فينال 2 على n 0. x فينال 2 هي 0.3 شناها قبيله على n 0 هي 0.3 غتساوي 1. متفقين؟ اذا شكون هو الرياكسيون لي توتال؟ دونك لا la réaction de l'expérience 2 est totale. مريضنا ما عنده بس كنكونوا جاوبنا على الكيستيون دو 3. الكيستيون دو 4 en utilisant les formules semi-développées écrire l'équation de la réaction qui se produisent في الدوزيام équation. في الدوزيام ايكواسيون اخوان اش عندنا؟ شو عفوا في الدوزيام اكسبيريونس اش عندنا اندريد دو بوتانويك بوتان 4 كربون وعندنا الايثانول في 2 كربون. هذا هو الرياكسيون اللي غادي نكتب هنايا. تبعوا معايا الله يرضي لكم هنايا.
ندير البيوتانويك. شحال من كربون قلنا؟ الواحد، الكربون الثاني، الثالث، مزيان مزيان مزيان. هنا كتكون سيميتري، يعني كيتعاود نفس نومبر دي كربون. كتزيدو الايثانول. الايثانول الاخوان ايثان فيه دو كربون، CH3 CH2 OH. هذا سيت اون رياكسيون توتال كدير في ليش واحد، اش كيوقع؟ كتحاول انك تقسم من هنايا، متفقين معايا هنايا؟ تيلكو هذا كامل من هنا كيلصق في او، وهاد او اش كتلصق في هاد الليزون هنايا. اش غيعطينا هنايا؟ لقسمناه. الاولاني غيعطينا CH3 CH2 CH2 CO O CH2 CH3 هذا الاستر، بلس CH3 CH2 CH2 COOH هذا اسيد. هذا اخوان هو الرياكسيون عندنا. والسلام عليكم اخوان، ولا تنساو شي ابوني وشي دعم، والسلام عليكم.